السلام عليكم المتابعين ديالنا، متابعي قناة سيج الأراضي بالكرياج والبوطو. اليوم حضرنا السلعة ديال الزبون ديال رباط الخير. رباط الخير كيف كتشوفوا، الزبون عنده 664 mètre linéaire. هو هذا ال grillage ديالو 15 على 50 سيكوتريم، هي هذه 2.3 ملم، 2.3 ملم في l'épaisseur. يعني عنده 664 mètre linéaire ديال الزرب، يعني بال grillage ديال 15 على 50 وال poteau ديال 2.5. ال poteau ديال 2.5 شي حاجة مزيانه من داكشي الرفيع، من داكشي اللي كتمناو. 664 mètre linéaire ما بين ال poteau وال poteau داير 3 مترو، يعني واحد 222 poteau. عنده كذلك في الدخلة ديال الباب عنده 4 ديال السواري وال chaînage والتكسيسات قدام الباب زائد الباب. بقاو معنا ان شاء الله باش نوريكم الباب ان شاء الله. بالنسبة لل client ديال رباط الخير فعنده باب ديال 4 مترو، هانتوما كتشوفوها. وهذا راه فيه جوج، فيه ال face الاولى والثانية. زيد لهنا باش تشوف باش يعرف بابو. انت راه هو ديالو، هو خلاص راه فيه الدفة الوسطانيه، ها هي. راه المسائل ديالو هذا ديال شي واحد تي client ديال رباط الخير قلتي لي. رباط الخير. هو هذا ان شاء الله الكادر ديالو ها هو. الكادر ديالو. تجي نوبتو غادي يديه. ان شاء الله نهار 20 في الشهر، نهار الاثنين ان شاء الله غادي نبداو عنده ان شاء الله. الله يسخر.